وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها؟ بنت السنجار. بنت السنجار اكيد. ها؟ شو سنها تامة؟ ها؟ فاضية؟ لا مو فاضي. تامة فاضية. نجدية بنت السنجاري، العمر تامة وفاضية. يلا يا اخواني، معلق معلق، الله يغربله. ها يا اخواني، ها يا الربع، العمر تام يا اخوان. كم فتح الباب، كم فتح الباب. بنت السجاري، بنت السنجاري، ومساك الله بالنور والسرور يا الحبيب يا الغالي يا ابو عبد الله. يا مرحبا، تراحيب المطر. وين ابطيت عنا يا ابو عبد الله؟ يا الجنيبي يا الحبيب. بنت السنجاري، ولد مزعج، ولد مزعج النوادر. العمر تامة، العمر تامة يا اخوان. كم فتح الباب، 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 كم فتح الباب. نعم شيء نجد غير. نعم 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 يا ابو عبد الله. كم فتح الباب يا اخوان، كم فتح الباب يا الربع، كم فتح الباب، كم فتح الباب، كم فتح الباب. سوم والسوم ما يقطع نصيب. كم فتح الباب، كم فتح الباب، كم فتح الباب، كم فتح الباب، كم فتح الباب. بنت السنجاري يا اخواني، حجمها طيب وجرمها طيب. كم فتح الباب، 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 كم فتح الباب. من فتح بابها يا الربع، من فتح بابها يا اخوان، من فتح بابها، من فتح بابها، من فتح بابها، من فتح بابها، من فتح بابها يا اخوان، من فتح بابها يا الربع، من فتح بابها، من فتح بابها، من فتح بابها. ها يا اخوان، من فتح بابها، من فتح بابها، من فتح بابها، من فتح بابها. ها يا الربع، من فتح بابها، من فتح بابها، من فتح بابها، من فتح بابها. ها يا اخواني، ها يا الربع، شا طيبة اللهم بارك، شا طيبة وجرمها طيب ومدتها طيبة. كم فتح الباب، كم فتح الباب، واحد. كم فتح الباب، كم فتح الباب، كم فتح الباب، كم فتح الباب؟ 2. كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ 3. كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ 4. كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ 5. والله يبارك الراعيها، الله يبارك الراعيها. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن. تامة، ايه تامة، نعم تامة، ولاحقنها ضعف يا اخواني، تامة ولاحقنها ضعف. تعريف يا ابو احمد. تعريف يا ابو احمد. عباس خبر ارباب يريد تعريف. شو تعريف هاي ابو احمد؟ بنت ولد السولعي تامة ومقروعة من أيام، وفاطمين بنتها من شهر، والضعف اللي فيها كانت ترضع. جزاك الله خير يا أبو عايشة، هذا كلام راعيها يا إخواني. الشاه نشيطة تبارك الرحمن، وجرمها طيب تبارك الرحمن، والسولعي من الفحول المشهورة في عالم النجدية، له صولات وله جولات. ها يا إخوان، هاي الربع شوفوا جرمها تبارك الرحمن، متعدية 80، والشام ديد ومقروعة. هاي يا اخوان، هاي الربع. كم فتح الباب؟ من فتح بابها؟ من فتح بابها يا اخوان؟ من فتح بابها؟ من فتح بابها؟ من فتح بابها يا الربع؟ من فتح بابها؟ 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 هاي يا اخوان، من فتح بابها؟ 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 سمو السم ما يقطع نصيب. هاي الربع، من فتح بابها؟ ولدها فحل قوي في الساحة، بناته فرديات، وبايع طلي من تحتها قوي، والحين ماسك عليها رخل قوية. يعني الشاة طيبة يا اخواني، شدوا حيلكم. ولدها فحل قوي في الساحة، بناته فرديات، وبايع طلي من تحتها قوي، والحين ماسك عليها رخل قوية. شدوا حيلكم، شدوا حيلكم. سمعونا فتح الباب، سمعونا فتح الباب، سمعونا فتح الباب، سمعونا فتح الباب. كم فتح الباب؟ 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 شاه طيبة تبارك الرحمن، شاه جريم، ومدتها طيبة، وساسها ودمها قوي. بنت ولد السولعي يا اخوان، خذ الساس وخذ الدم، لو تاخذ منها ولده وحده بطن واحد. هاي يا اخواني، هاي الربع. كم فتح الباب؟ 1. كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ 2. كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ 3. كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ 4. كم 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 فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ 5. الله يبارك الراعيها، عسى الله يبارك لك يا ابو عائشة. نعم نعم، سرحنا يا ابو عائشة، عسى الله يبارك لك. سرحنا، عسى الله يبارك لك. الزين زين، وراعي الحلال هو أكثر وأدرى، أكثر شخص أعلم بحلاله وإنتاجات حلاله. ما شاء الله تبارك الرحمن. ها؟ في مشكلة؟ ايه، هذه ريلها فيها كسر قبل يا اخواني. جذعة تبارك الرحمن، جذع اللهم بارك. ريلها سابقا فيها كسر. نعم، جذعة يا اخواني، جذعة، اجذعه يا اخوان، اجذعه يا الربع، اجذعه لين يوصل التعريف. سمعونا فتح الباب، سمعونا فتح الباب، سمعونا فتح الباب. رخل طيبة تبارك الرحمن، رخل طيبة اللهم بارك. كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ كم بنت ولد مفهوق، ولد نهاب، والأم بنت عسجد، الجذعة ولاقح من لطام بإذن الله تعالى. الرخل أمها كسرت ريلها وهي صغيرة وجبرت مو بسيدة، ولكن كل أمورها طيبة ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله مفهوق أتوقع من حلال أخونا أبو نهيان الشامسي، عسى الله يبارك له. اللهم بارك تبارك الرحمن. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا الساعة يا ابو مبارك، يلا حيه يلا حيه. يلا يا اخواني، كم فتح الباب؟ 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 اخواني اخواني الله يطول اعماركم. ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني كانت فرصتكم، الشاه اللي طلعت توها قبل شوي ام مفهوق، مفهوق فحل طيب وله صولات وجولات في ساحة النجدية. اخواني يا السويمة، افا عليكم افا عليكم، السوم هذا لا يليق بهذا الحلال. رخوا مخابيبكم، ارخوا الجيب. 1000 عند عيسى، بيض الله وياك يا عيسى. وبعد الرخل طيبة يا اخواني، الصراحة الرخل طيبة. نعم ريلها مكسورة ومجبرة، ولكن ما جبرت سيده، و1100. شوفوا مستوى الرخل ما شاء الله، واسمعوا تعريفها. اللهم بارك. وقالوا 1100، قالوا 1100، قالوا 1200، قالوا 1200، قالوا 1200، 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 1200. حد عنده زود؟ الرخل طيبة، الرخل طيبة، اللهم بارك. ساس ودم، لون وعون. ها يا اخوان، ولو بسعرها 1200، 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 1200. حد عنده زود؟ حد لا شف، حد لا خاطر. ها يا اخوان، 1200، 1200، 1200، 1200، 1200، 1003، 1003، 1003، 1003، 1300، 1003، 1300، 1003، 1003، 1003، 1300. ها نعم، 1003. تاريخ القاحة يعني على الشهر اللي إذا الله كتب لها عمر، كتب لنا عمر تتولد. 1003، 1003، 1003، 1003، 1300، 1003، 1003 1، 1003، 1003 2، 1003، 1003 3. حد له شف، حد له خاطر. الرخل طيبة، ساسها طيب، دمها طيب، استواها طيب، سعرها مناسب، مدني شرط سونار، انتاج للطعام. والله يا بن ذيبان ما اقدر اشرط لك يا بن ذيبان، راعيها موجود على ال live. اذا اعطانا شرط فحص السونار معناته يحق لك تفحص سونار. اذا فاضية ترجع الحلال، اذا شرط لكن في اقرب وقت. يقول ما فحصنا سونار ولكن واضحة وضرعها نازل. يقول واضحة وضرعها نازل، ما شرطنا السونار. 1003، 1003، 1003، 1003. حد له شف، حد له خاطر. إذا شرط سونار بن ذيبان يا حبيب قلبي، يقول راعيها ما يشرط، راعيها يقول ما يشرط. نعم، ياس العزبة، عزبة ياس، 1400، 1400، 1400، 1400، 1400، 1400. سمعتني يا بن ذيبان؟ منك العذر والسموح يا الغالي. ما نشرط او راعيها ما يشرط القاحه، لانه ما، عفوا، ما يشرط السونار. نعم، امسك عباس شوي، انا فريد تشوف ضرع مال هو. حاضر حاضر يا ابو مبارك، حاضر حاضر وانا اخوك. يريد تشوف ضرع، خلينا نفر مساعدة شوي شوي. لا يريد نفر شوف فيديو كاميرا، لازم نفر شيل شوي رجل. هي 1003، 1003، 1004، 1004، 1004 عند ياس. 1400، 1400، 1400، 1400، 1400، 1400، 1400، 1400. وين شو اسمه ابو القاسم؟ 1400، 1400، 1400، 1400. مبين حضرة الضرع؟ ما مبين شيء. ها كفو يا الدكتور، نصوركم مرة live احنا. هذا الدكتور اخونا عمر الشامسي، دكتور عمر الشامسي. قصير بس ما في يعني شو اسمه. ما في حليب او ما في دلائل على يعني ما يطلع شيء الضرع، علشان ما نظلم حد. الرخل طيبة، الرخل طيبة، وحدرة الضرع شيء بسيط. نعم ها يا اخوان، الرخل طيبة وانت وكيفك. ها يا اخواني 1400 1401. نعم ان الرخل حلوة وجرمها حلو ومستواها طيب وساسه ودمها طيب. 1402 1403 1400 1400 1404 1400 1405. بو زايد امر بيع وانا مع الشاري باذن الله تعالى لين تتولد. جزاك الله خير يا ابو عايشه، امر بيع. ها يا اخواني وصلت الرسالة، بيض الله وجهك وجزاك الله خير يا ابو عايشه. يقول امر بيع وانا مع الشاري لين تتولد يا اخواني، يقول راعيها. امر بيع 1400، امر بيع 1400، امر بيع 1400، 1400، امر بيع 1500، 1500، 1500، 1500، 1005، 1005، 1005، 1005، 1500، 1500، امر بيع 1500، امر بيع 1500، امر بيع، امر بيع. واخر واحد نصيبه واحد. 1500 امر بيع، 1500 امر بيع. واخر واحد نصيبه اثنين. 1500 امر بيع، 1500 امر بيع. اخر واحد نصيبه ثلاثة. و600 عند ابو خالد. مرحبا يا ابو خالد، ترحيب المطر. ابو خالد يا الغالي انت توك دخلت ال live. ابو خالد يا الغالي هذه ريلها مكسورة، امها كاسرتنها يوم كانت صغيرة، جبروها ولكن ما جبرت سيده. شوف مشيتها، شوف مشيتها. ها ان شاء الله انه ما يضرها، نحن نقول ان شاء الله ما نعلم الغيب، لكن نحن نخليك في الصورة. راعي الحلال بروحه كاتب جزاه الله خير هذا الامر. معانا يا ابو خالد، الشور عندك، تريد تكمل السوم قول يا ابو زايد السوم عندي 1600، تريد تسحب السومه نحن عاذرينك فيها امر بيع، فيها امر بيع. ها يا ابو خالد، هل رسالتي وصلت يا ابو خالد؟ ها يا ابو خالد، ها يا ابو خالد، ابو خالد السوم عندك بال1600، السوم عندك بال1600 يا ابو خالد، علشان نكمل. الشور عندك على كيفك، انت مش مجبور، نحن شرحنا لك الوضع. بغيت بال1600 التفاصيل كلها عندك، بغيت تسحب السومه يحق لك وشي راجع لك. هلا يا ابو خالد، سلام ورحمة الله. سامحنا على ال live ترانا عاد. الحين السومه عندك انت 1600، في 1700 على ال live واحمد ما بين عندي. ابو خالد يقول في سومه 1700. لا نكه 1700. لا هذا يا ابو خالد نكه الحساب الانستغرام ماله 1700، مش حاط سومه 1700، عرفت؟ هذا بس حسابه على الانستغرام اسمه 1700 شرطه 100. انت الشور عندك بس. لا والله معفاي ومعذور، هو الرجال جزاه الله خير كاتب. وانا اعرف انك دخلت وما منتبه علشان احنا نبري الذمة. هي نعم. لا لا معذور يا ابو خالد، معذور. طيب. الله يسهل الامور يا ابو خالد، توكل على الله. ان شاء الله بنتواصل ان شاء الله. الله يحفظك، جزاك الله خير يا ابو خالد. ايه الله يطول عمرك، الامور طيبة، الامور طيبة وسهالات ان شاء الله. الله يحفظك يا ابو خالد، الله يحفظك يا رب. مرحبا السلام، مرحبا استودعت الله السلام. اخواني ابو خالد جزاه الله خير قال لي ابو زايد انا دخلت وما انتبهت صراحة، لذلك عفوني من السومه. قلنا له معذور ومسموح ومعفاي. الحين السوم 1500 وامر بيع. السوم يا اخواني اللي له خاطر 1700 وامر بيع، عفوا 1500. السوم خلنا نوضح لكم على ال live اللي له خاطر، نحن بطينا على الحلال سامحونا. 1500 وامر بيع، امر بيع اللي له خاطر يسوم. بنعدل الخمسة يا اخواني. السوم 1500 امر بيع، واخر واحد نصيبه واحد. السوم 1500 امر بيع، اخر واحد نصيبه اثنين. السوم 1500، 1500 امر بيع، اخر واحد نصيبه ثلاثة. 1500 امر بيع، اخر واحد نصيبه أربعة. آخر صوت، آخر نداء، حد له شف حد له خاطر. 1500، 1500 أمر بيع، آخر واحد نصيبه خمسة. تربح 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 وتستاهل. الله يبارك للشاري. شو سنها؟ جذعها. يلا تعريفها. تعريفها يا اخوان. التعريف، التعريف. يلا التعريف يا ابو عايشه، التعريف. التعريف يا ابو عايشه. ما شاء الله تبارك الرحمن، رخل وجذعه وطيبة وشدوا حيلكم. جذعة بنت ولد لطام وامها بنت ضرغام، باخره وسط الحلال وهي شقته. ما شاء الله تبارك الرحمن. امها بنت ضرغام وامها من الحلال الجريم في مراح اخونا ابو عايشه. عمرها جذعة، عمرها جذعة تبارك الرحمن. وهذه شقتوم عمرها اتوقع 10 شهور، العالم الله في هذا العمر. نعم. 1000 رقم تليفونك يا راعي الألف، رقم تليفونك يا راعي الألف، رقم تليفونك لا هنت يا راعي الألف. رقم تليفونك يا راعي الألف. ألف، ألف رقم تليفونك يا راعي الألف. عجل علينا يا أخوي، عجل علينا، عجل علينا يا 1700. أنا أشوف سومك لكني ما عرفتك للحين. 1000، 1000، 1000، 1000، 1000 رقم تليفونك يا راعي الألف، رقم تليفونك يا راعي الألف، رقم تليفونك. رقم تليفونك يا راعي الألف. ها يا اخوان، راعي الألف زقرنا عليك مرة ومرتين وثلاث وأربع وخمس. عندك حد يستلم الحلال في الإمارات؟ هاي الحبيب يا راعي الألف، عندك حد يستلم الحلال من الإمارات؟ عجل علينا، عجل علينا، الله يطول عمرك. السومة من عمان من الريال، السومة من عمان من الريال، من الوكيل عندك في الإمارات، من الوكيل عندك في الإمارات الاستلام الحلال. 1000 قالوا 1000، 1000 قالوا 1000، 1000 يا إخواني. بنت ولد لطام وأمها بنت ضرغام، أمها باخرة تبارك الرحمن في وسط الحلال، والرخل هذه شق توم، يعني توم يعني تويمها يا طلي يا تويمتها رخل تبارك الرحمن. ها يا اخوان، 1000 1000 1000 1000 يا بلاش، 1000 1000 1000 1000 1000 1000 1000. ها يا اخوان، 1000 1000 1000 1000 1000. روح عليه يا اخواني، رخل طيبة، جذعة تبارك الرحمن، جذعة وصغيرة سن، جذعة وصغيرة سن. 1000 1000 1000. حد عنده زود؟ 1000 1000 1000 1000. حد له خاطر؟ 1000 يا بلاش. تويمها طلي، راعيها يقول تويمها طلي. 1000 1000 1000. ها يا اخوان، 1000 1000 1000. هاي الربع، 1000 درهم، 1000 درهم، 1000 1000 1000. بنت ولد لطام وامها بنت ضرغام، امها من الاحجام الكبيرة تبارك الرحمن. ابو احمد يقول كم شهر بالضبط يا ابو العاش؟ ابو احمد يقول كم شهر بالضبط يا ابو العاش؟ يعني اتوقع عمرها كم شهر؟ 1000 درهم، 1000 1000 درهم، 1000 1000 1 1000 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 1100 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 1100. والله يا ابو احمد ما يحضرني تاريخها بالضبط، لازم ارجع العزبة واشوف تاريخها في الدفتر. 1100 1100 1100 حضوري، 1100 1100 1100 1100 1100 1100 1100 1100 1100. حد عنده زود؟ 1100 1100 1100 1100 1100 1100. حد له شف، حد له خاطر؟ 1100 1100 1100 1100 1100 1100 1101 1100 يا اخوان، 1100 1100 1100 1100 2 1100 1100 1100 3 1100 1100 1100 1100 4 1100 1100 1100 1100 1100 1100 5. هاي ابو عايشه، هاي ابو عايشه. الحمد لله، يهديكم الله ويصلح بالكم. هاي ابو عايشه، السوم بال1100. جزاكم الله خير اخواني، سومة طيبة من الجميع. الله يطول، ما بقدر اشرب اليوم. يلا اللي بعده، طلع طلع، الله يبارك. كم الحد يا ابو عايشه؟ كم الحد يا ابو عايشه؟ يديكم الله ويصلح بالكم. كم الحد؟ يهديكم الله يصلح بالكم يا ابو احمد، جزاك الله خير، جزاك الله خير يا ابو عايشه. كم الحد يا ابو عايشه؟ شو قلنا؟ مثل اختها، يقول مثل اختها بال1500، يعني بال1500 يقول حد له خاطر يا اخواني بال1500، ما حدها بعيد صراحة، ما حدها بعيد صراحة، ما حدها بعيد صراحة. هذه رباعي. تحت شو طلي؟ ها؟ تحت طلي، تحت طلي، اللهم بارك. تحت طلي تبارك الرحمن. ها يا اخواني تعريفها بنت الحوت رباع، بنت الحوت رباع وتحت طلي، عمره شهر ونص، ولدها ولد أطلس، ولدها ولد أطلس، ولدها ولد أطلس. يلا يا اخواني تحتها طلي، عمرها رباع، عمرها رباع، خير ما يشرى ويباع. ها يا اخوان كم فتح الباب، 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 كم فتح الباب. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن. ها يا اخوان كم فتح الباب، كم فتح الباب، كم فتح الباب. عمرها رباع، عمرها رباع يا اخواني، وتحتها طلي، عمرها رباع وتحتها طلي، ولد اطلس. ها يا اخوان، ها يا الربع، كم فتح الباب، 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 كم فتح الباب. عندي 1500 يا اخواني، 1005 عندي، 1005، 1005، 1005، 1005، 1005، 1005، 1500، 1500، 1005، 1500، 1005، 1500، 1500 عندي، 1005، 1005، 1005، 1005، 1005، 1005، 1005. افرد السوم يا ابو عبد الله يا الحبيب. 1005، 1005، يقولون يعلق. 1006 عند بن ذيبان، 1600 عند بن ذيبان، 1006، 1006، 1006، 1006، 1006، 1600، 1600 عند بن ذيبان، 1600، 1600، 1600، 1600، 1700، 1700 عند مزاد العين، 1007، 1007، 1700، 1700، 1700، 1000، 1000، 1700، 1000، 1000، 1700، 1700، 1700، 1700، 1700، 1700، 1700. ها يا اخوان 1700، 1700. مرحبا يا مراح الزعلة، يا مزاد الزعلة للحلال المنوع والصنف. مرحبا يا الزعلة، مرحبا يا البس. 1700، 1700، 1700. اديله، اديله يا ابو يا ابو محمد. 1700، 1700، 1008، 1008 عند بن ذيبان، 1008، 1008، 1008، 1008، 1008، 1800، 1800. يا مرحبا، يا مرحبا، تراحيب المطر يا ابو محمد. 1008، 1008، 1800، 1800. مرحب لهان. بالمهلي اللي ما يولي. 1008، 1008، 1008 عند بن ذيبان. 1008، 1008، 1008، 1008، 1008، 1008، 1008، 1008، 1008، 1008. وينك يا بن ذيبان؟ وينك من زمان؟ وينك يا بن ذيبان؟ 1008، 1008. سلم على الألمان. 1008 عند بن ذيبان، غالي الأثمان. 1008، 1008، 1008، 1008، 1008، 1008. شنو هذا يا بن ذيبان؟ 1008. 1، 1008، 2. ها؟ يقول لك هلا ابو زايد. ايه سلمت عليك فوق. 1008، 1008، 1008، 2، 1008، 1008، 3، 1008، 1008، 4. آخر صوت، آخر نداء. 1008، 1008، 1008، 1008، 1008، 1008، 1008، 5. كم مطلوب؟ شي بقر اليوم ماشي يا السنافي، اليوم بقر ماشي. شوف ارتفاعه فوق 80. مطلوب 3000. الحد بال3000 يا اخواني، الحد بال3000. عسى الله يبارك الراعيها. هلا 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 هلا، حيا الله ابو جاسم، هلا بالحبيب، هلا بالغالي. الله يطول عمرك ويعافيك ويعافي قلبك يا رب العالمين. تسلم يا الغالي، تسلم. نعم الحد بال3000 يا بن ذيبان. ما تسمعني اقول لك وينك من زمان يا بن ذيبان. فحل سوداني يقول حاول بال2000 حدي. ها؟ رباع؟ جذع ثني؟ لا جذع ثني رباع. شو رباع؟ ها رباع. نعم. بينتصف بينه وبينه ب2500 وكلمه. بن ذيبان جزاكم الله خير اخواني، سوم طيب الجميع ردها بعد فتره ان شاء الله بيروح باكثر من هالقيمه. بن ذيبان بتقول 2005 بنشوفه بينك وبين السومه. يلا فحل سوداني منتج. الله يا ابو القاسم، ها يا سلام يا سلام، حن الفؤاد واشتياقه. هذا حلال اخونا ابو القاسم، حلال بلده يعني، مش حلاله هو الشخصي، حلال بلده. نعم الله الله، اكيد ما في تامر وتنهي عليه بعد. يلا يا اخواني فحل سوداني والعمر رباع، فحل منتج تبارك الرحمن. بن ذيبان قلت 2500 بنشاور راعي، قلت 2500 بنشاور راعي. نعم يا اخواني، كم فتح الباب، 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 كم فتح الباب. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن. كم فتح الباب، كم فتح الباب، كم فتح الباب، كم فتح الباب، كم فتح الباب. هاي صوتي هذا خوف والله. وادي عدن livestock بعد، يا لا يا وادي عدن بعد يا الحبيب، بعد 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 بعد، الله يسلمك، بعد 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 بعد. هاي يا اخوان، هاي الربع، هاي يا اخوان، كم فتح الباب، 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 كم فتح الباب. فحل طيب ورباع خير ما يشرى ويباع، رباع خير ما يشرى ويباع. ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي يا اخوان، حد لا شف، حد لا خاطر. كم فتح الباب. مرحبا يا الحاي، مرحبا يا الحاج، مرحبا الساعي عبد الحي، منور يا ابو محمد، منور يا الحبيب. كم فتح الباب واحد، كم فتح الباب اثنين، كم فتح الباب. شوف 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 الوقفة، تبارك الرحمن، الوقفة الملكية. كم فتح الباب؟ 3. كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ 4. كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ تبارك الرحمن. شوف شوف شوف، الله يبارك الراعي. شو عمره؟ تام. فحل او خروف نعيمي والعمر تام. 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 من فتح بابه، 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 من فتح. النجد نعم خلصن، خلصن يا ابو عبد الله النجد. النجد خلصن يا الحبيب، خلصن النجد. في حري بيكون واللي له خاطر شيء من النجد يكلم ابو احمد. نعم باقي افحول وحلال شوي منوع ومن ثم الحري. ها يا اخوان، فحل نعيمي، كبش نعيمي يا اخوان، كبش نعيمي يا الربع. كم فتح الباب؟ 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 يا عسى عمرك طويل وباقي يا ابو عبد الله. كم فتح الباب؟ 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 1. كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ كم فتح الباب؟ 2. الله أكبر وعظم وأكرم، صدق الله ورسوله كبير العين، الله العظيم. إخواني بنتوقف لصلاة العشاء وبنرجع لكم بعد الصلاة بإذن الله تعالى. يعطيكم العافية.